بعته ب 500 دولار. الامور الحمد لله دازت مزيانه، ال buyer ميسر، يعني الامور دازت تقريبا في 2 jours. كاين profit، كاين المعنى. هذا هو المصطلح اللي خاص بنادم يعرف، هو ان هاد ال branche ديال ال business، هاد ال online business، يعني فيه المعنى، باقي فيه ما يدار. ما يتيقش بنادم ديك القضية ديال صافي ما بقاش ما يدار في ال business. الاستفادة ديال هاد ال expérience هو انها كتعاود مرة مورا مره، يعني قابله للتطور، يعني ذاك ال profit قابل للزياده. اول مرة كدوز l'expérience، اول مرة كتكري store في Shopify، يعني واخا كانت عندنا يعني دراية سطحيه، ما عمري كريت store في Shopify، ما عمري ajouté des produits. يعني كنت دوزت من قبل cash on delivery، mais داكشي غير عشوائي، فهمتي؟ ما كانتش حتى les ads، يعني هاد القضية les ads مثلا اللي الاحترافية اللي كاينه معكم في la community، ما كنت كنخدم بها من قبل، كنت كنخدم غير بال boost. يعني كاين اختلاف كبير وكاين بزاف د الحوايج اللي ما كنتش عارفهم، عرفتهم في هاد la community هادي بالفضل ديالكم. Flippa واحد المنفذ ديال انك شنو كنا كنعرفو هو انك كتكري store، خاصك تقلب على ال winning product. winning product هو store. دابا داك ال winning product في داكشي اللي كتسمع مثلا في les cours او لا في اليوتيوب او لا عند اي واحد كيدوي في هاد ال branche هذا، تيقول لك يعني ال winning product، وال winning product كتسمع انه صعيب انك تلقاه. donc ال winning product في هاد la community هو Flippa. لا، اول مرة تنسمع ب Flippa، عمري سمعت هاد القضية ديال انك تبيع store. حاجة باينه، شكون كان كيفكر انك store غادي تبيعو؟ يعني store كيجيك شي حاجة ساهله، فهمتي؟ دابا حاليا، اما في الاول يعني كانت عندنا شوية الصعوبات. تما كاين الدور ديالكم، يعني ما تبخلش عليك شي واحد بالمعلومه. donc فكيف ما قلت لك، يعني ما كانش عندي فكرة ديال انك تبيع store. كان ال store ديالي الثاني واجد، كيف ما قلت، يعني store واجد. اليوم تقريبا هاد العشية غادي نليستي ان شاء الله في Flippa. وسط la community كيطيحوا عليك بزاف ديال les idées، يعني واخا كتكون يعني زليجه، راه ضروري تلقى معلومات، تلقى افكار جداد، تلقى بزاف الحوايج.